السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. سبحان الله. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. وقل إني أنا النذير المبين. ما شاء الله، أحسنتم. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. ما شاء الله، جميل جدا، ما شاء الله يا أستاذ. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ما شاء الله، أحسنتم. زينتم ما شاء الله. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. أيوة ما شاء الله. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. ما
شاء الله ما شاء الله زين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. ما شاء الله بارك الله ما شاء الله. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. ما شاء الله. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. ما شاء الله. سنة. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. ما شاء الله. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر. أنتم ما شاء الله زينتم. فسوف يعلمون. الله. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. الله يفتح عليك ما شاء الله. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر. فسوف يعلمون. فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. ما شاء الله. ما شاء الله. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. حزين ما شاء الله. جميل ما شاء الله. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحدوا لا إله إلا الله ما شاء الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله تكبير ما شاء الله ما شاء الله يا أستاذ ما شاء الله بارك الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله صوتك ما شاء الله وفي القراءة ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله ما شاء الله صلى الله على النبي ما شاء الله. ووضعنا عنك
إن شاء الله. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا ما شاء الله محمود ما شاء الله. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. جزاكم الله. ما شاء الله جزاكم الله تبارك وتعالى أحسن الجزاء.